نقول لكم بخير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد وغادي نقدم لكم اون سوب بالحريقه وعصير خضر توجور بالحريقه. كيف ما دائما كنت كنهضر وكنعاود على الحريقه، هي من الورقيات اللي عزيزه بزاف عليا، اللي كانت عاونتني بزاف خلال المرض ديالي. الحريقه كنز مليئه بالمعادن، فيها بزاف ديال لي فيتامين، وفيها بزاف ديال لي بيان في، يعني ممتازه بزاف للصحه ديالنا. كيف ما كتشوفوا خلطت ما بين البطاطا عاديه وبطاطا حلوه، والحريقه كيف ما كتشوفوها راها مشوكه، هذيك هي الحريقه الحرشه، وخيزو والعواد ديال هذاك السرق اللي كنت خدمت به هذيك في الفيديو السابق في العصير اللي كنت درت، وسميتها بصله خضاريه. كتبان لكم هذيك البصله صغيره، هذيك راها ما مداوياش بيو، شوفوا كيفاش شحال صغيره، ولكن راها بنينه بزاف. شحال كتبنن الا درتوها في لاصوب ولا درتوها في الطاجين، فريمون كتبنن، ما عندها حتى علاقه بهذيك البصله الخضاريه اللي كتباع في السوق. سبحانك يا الهي. انتما كتشوفوا هاد الحريقه حرشه كيفاش دايره مسنه. انا كنشدها واخا كتدقني، ما عنديش مشكل، يعني ما تتحرقنيش بزاف، تعودت عليها. دونك كيف ما قلت لكم الحريقه هي من الورقيات اللي كتنقي الجسم. دونك اي الورقيات كاملين الخضراء فيها لا كلوروفيل هي اللي كدير ديتوكس لو كور، هي اللي كتنقي الجسم. دونك شديتها هذيك الشيء كامل، قطعته طريفات صغار وسلقته، يعني درته في يطيب، وابخي زدت عليه طحنته يا ربي في الميكسور، وابخي زدت عليه شويه ديال القزبر حبوب، وزدت عليه شويه ديال الملحه ديال الهيمالايا او لا على حسب اللي عندكم، ملحه البلديه ديال الملحه الحيه، وزدت عليه الخرقوم بلدي، ولكم لو شوا، زعما عندكم اختيار انكم تزيدوا التوابل اللي بغيتو. ودرت الثومه بيان سور، درت في الثوم ملي طيبتها درت معها جوج طوماط صاينين، ودرت معها واحد شويه ديال ورقه سيدنا موسى. انتما كتشوفوا كي جات، زدت معها واحد شويه ديال المعلقه ديال نص معلقه يا ربي ديال هذاك، نسيت على سميتو، جي دي بيرت دو ميموار. المهم انا غنتفكروا غادي نقول لكم. دونك دوزو نيشان العصير، ما بغيتش نطول في الفيديو داكشي علاش كنزرب. العصير درت فيه حتى هو تفاحه، قطعتها مزيان، قشرتها وقطعتها. غادي ندير فيها كذلك البسباس، غير شي شويه البسباس، درت معها شويه ديال الحامض البلدي، غير شي شويه، ما غاديش ندير داكشي كامل، غير ان تو بتي بو. و الورق ديال البسباس هذاك العرق اللي داك الورقيات اللي تيكون نايض فوق البسباس، ودرت فيها لي زيبينار والحريقه. كيف دائما انتم كتشوفوا هذه الحريقه الملسه دايره بحال النعناع، انتم كتشوفوا اكزاكتومون كيفاش درت ليها. دونك هذيك اللي درتها فوق لاصوب انا دابا جاني النافع مطحون، درتو شي شويه وصافي. هذاك هو العشاء. كتجي بنينه، كتجي زوينه، تقدر تجيكم ديزاغريابل في الاول، المذاق يجيكم ديزاغريابل ديال الحريقه، ولكن مع الوقت كتعودوا. دونك بالنسبه للعصير شديت كلشي درتو في الميكسور وطحنتو بحال ان سموذي. تقدروا تطحنوا بشي شويه وتعاودوا تحبسوا تطحنوا شي شويه باش ما يسخنش لكم هذوك المواد. ابخي كبيتو، درت فيه شويه ديال لوميغا 3، الحبوب الشيا، الا عندكم زرعه الكتان طحنوها شي شويه وديروها وصافي، غادي نفطر بها. دونك اللي بغيت نقول لكم هاد بحال دابا هاد الحريقه وهاد الورقيات كاملين، سورتو الحريقه كتنوض فيما بان ليها راها كتنوض. ما تجيوش ديروها تقط بحال دابا الا كانت باينه لكم دايرها في جنب الطريق اولا في شي بلاصه اللي نتوما متاكدينش منها، ما تجيوش تاخذوها، لا خذوها سير بحال دابا الغابه، شي بلاصه اللي تكون بعيده على التلوث، هذه من اول حاجه، وتكون بلاصه اللي تكون زعما نقيه. انا بالنسبه لي هاد الحريقه ولا حتى البسبات جابوا لي واحد السيد من الفيرما ديالو، يعني شحال وانا كنوصي ما كنمشيش وناخذ هادشي، يعني حتى من البسباس، حيت انا هذاك البسباس اللي كيتباع في السوق
هذاك الورق ديالو راه ما كنستعملوش، لانه هو الاول كيتشبع بالمبيدات. يعني بحال غادي نشرب واحد الكونسونطري، عصير كونسونطري بالمبيدات، هما الاولين كيتشربوا بالمبيدات. يعني واخا ديريه في الخل واخا ديريه في الماء، سي با سور. انا بالنسبه ليا ما نخاف، ما نتحملش هاد زعما ما نقدرش ندير هاد الخطوه هذه. دونك جابوا ليا لانه هما ما كيديروا لا بيستيسيد، ما كيديروا لا مبيدات لا حتى شي حاجه، يعني او زعما مطمئنه 100%. دونك هذا ما كان. يعني نتوما حاولوا ان اولا نتوما تمشيو تكتشفوا بحال كنتو كتخرجوا، الا كنتو تمشيو بحال دابا كتمشيو البوادي ولا هذا، يعني كتخرجوا على المدينه، مزيان انكم تاخذوهم. اولا بحال دابا تاخذوا هذوك الناس اللي كيكونوا في العربيه، ولا كيخرجوا ديك الخضره ديالهم تيبيعوها، هذيك كيكون عندهم الحريقات، تكون عندهم شحال من حاجه. دوك ما جو بونس با واش عندهم الامكانيات انهم يشريو ديك الكم ديال المبيدات باش الله يديروهم فيهم. ودي كتكون هذيك الخضره عندهم صغيره، وهذاك الشيء راه ما تكونش يعني عامره، ما تكونش مداويه بزاف. انا ما تنهضرش على الخضره، انا تنهضر سورتو على هاد الورقيات هادو. دونك كيف ما قلت لكم انا، هاد الورقيات الخضراء عامرين بالكلوروفيل، هما هاد الماده اللي كتنقي الجسم، هي اللي كدير ديتوكس فعال لو كور. دونك ولكن حذاري بالنسبه مثلا الحريقه او لي زوتر، زعما لي زوتر بلانت، لي بلانت فيرت، الناس اللي عندهم ايبوتونسيون، اللي كيهبط لهم الضغط، ما يديروهاش، لان غتزيد تهبط لهم الضغط. كنهضر على الحريقه. وبالنسبه للورقه الاخرين، الا كنتو كتشربوا شي دواء اللي تيجري لكم الدم، ما ديروش، لانه غادي يجري لكم الدم بواحد الطريقه خطيره، غادي تكون خطر على الصحه ديالكم. دونك دائما نبحثوا ونعرفوا شنو اللي كيوالم الصحه ديالنا، حيت كل واحد والصحه ديالته، شنو تيشرب في الدوايات، شنو المشاكل الصحيه اللي كيكونوا عنده. دونك انا لوكا ديالي ماشي هو لوكا ديالك، واخا يكون عندنا نفس لا مالادي، انا لوكا ديالي ماشي هو لوكا ديالك، الاجسام ديالنا لا تتشابه. دونك داكشي اش كنقول لكم دائما، خاصنا ندير واحد المحو ديال الاميه في هاد المسائل هادو. هذه من جهه. من جهه اخرى بغيت نقول لكم حاولوا ما امكن، هاد القصه هذه هو القصه ديال الورقيات، حاولوا ما امكن انكم تستافدوا منهم، تستغلوهم، تستافدوا من الرجله، من هاد السلق، من لي زيبينار، طيبوهم. كانوا شحال هادي كانوا كيديروا بهم كسكسو سورتو الامازيغ الشلوح في المغرب الكبير، كانوا كيديروا هاد الكسكسو بالحريقه، كيف ما قلت لكم هذيك المره بالورق ديال اللفت، وكياكلوا. دونك علاش ما نستافدوش منهم؟ غادي كيعطيو واحد الطاقه كبيره للكور ديالنا. وانا صراحه شاهده على هذا الشيء خلال المرض ديالي. كانت الحريقه نفعتني بزاف، كنت كنحس بانها نقات ليا لو كور ديالي. وثالث حاجه انها مزيانه اللي عندهم روماتيزم، انها كتسخن الذات، ما كتحيد هذوك الالام وهذاك سميتو هذوك التشنجات، دوك لي كرامب، وكتنقي الدم، سورتو الا كان روماتيزم ديال الدم. و اون ميم طون كتسرح العروق، يعني كتضرب مزيانه حتى لي فاريس. انا دائما تنشربها كوم تيزان، عندي حتى كارمه بحال دابا هذيك الملسه، تقدروا تشدوها وتكرموها في بلاصه بارده، بليتو بلاصه كيضرب فيها البرد وفي الظل، باش يلاه كتكمل لكم وكتخليوها تديروها، باش يلاه تديروها كوم تيزان تشربوها. دونك هادشي اللي كاين. اي تساؤل كيف ما دائما خليه ليا في لي كومونتير. وشكرا على الصبر ديالكم، وشكرا على المشاهده ديالكم، وشكرا على التشجيع ديال كاع اللي كيخليو لي كومونتير وكيشجعوني. كنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين، وشكرا لكم بزاف. واخر حاجه، الله يشافي كل مريض. ودائما كيف ما تنقول لكم، نو بيسي با لي بغا، ما تهبطوش يديكم، لا بدا ما غيجيب الله الفرج، لا بدا ما غادي غتوقفوا على رجليكم من اول وجديد ثاني. السلام عليكم.